السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنشوفو درس جديد واللي هو لي طرافو دو بي اولا اللي كيتسمى تريتمون د سالير. هاد الموديل كيتعلق بكل ما عنده علاقة بالخلاص اولا الأجرة ديال اي شخص خدام في شي اونتربريز، وكيف ما معروف فأي اونتربريز كيستوجب عليها قانونيا تحترم القوانين ديال الأفراد اللي خدامين فيها، وفي نفس الوقت لي شارج دو بيرسونيل كيمثل واحد الجانب كبير في لونتربريز اللي كيلزم نديرو ليه لا جيستيون ونعرفو شحال كيمثل بارابور لي شارج ديال لونتربريز. فأولا نشوفو شنو هو السالير. Salaire est une somme d'argent versée à un salarié en contrepartie du travail qu'il effectue pour un employeur. فأي شخص خدام كيزاول واحد المهنة معينة داخل لونتربريز إلا والمشغل ديالو كيعطيه واحد للصوم دارجون اللي كتسمى السالير، واللي هي لا كونتربارتي ديال المجهود اللي عطى العامل للمشغل. إذن أول حاجة نتعرفوا عليها هي كيفاش نحسبوا السالير بروت. أولا كيكون عندنا السالير دو باز اللي ممكن يكون forfaitaire et fixé par un contrat، بمعنى متفقين عليه في واحد الكونترا وبقوانين متفقين عليها بجوج. ثانيا ابليكاسيون دان طو اورير، يعني داك الشخص كيتخلص على حسب العدد ديال الساعات اللي خدمهم، اولا كيكون باغ بيس برودويت. مثلا مجموعه ديال العيالات خدامين في واحد التعاونيه اولا شركه، فكيتخلصوا على حسب شحال من زربيه قادو مثلا، اولا واحد المهندس كيتخلص على عدد التصاميم اللي قدم لونتربريز. والعلاقه باش كنحسبوا السالير هي السالير دو باز كيساوي نومبر دور نورمال مضروبه في واحد طو اورير نورمال. ثانيا نتعرفوا على لي زور سوبليمونتير، يعني هما عدد الساعات اللي زدتي من فوق الوقت القانوني. فقانونيا عندنا 44 ساعة بار سيمين هي عدد الساعات المسموح بها، لكن واحد الشخص خدم مثلا في واحد السيمين 48 ساعة، فدوك 4 سوايع اللي زاد هما اللي كيتسماو لي زور سوبليمونتير. مثلا في لونتربريز دائما كيخدموا حتى ل5 د العشية، لكن في واحد الشهر بقاو خدامين حتى ل7، يعني زادوا 2 سوايع. فدوك 2 سوايع اللي زادوا هما لي زور سوبليمونتير كيتحسبوا بواحد العلاقه، وهاد العلاقه هي لي زور سوبليمونتير كيساويو نومبر دور سوبليمونتير مضروبه في لو طو اورير سوبليمونتير. باش نعرفوا كيفاش نحسبوا لي زور سوبليمونتير كنستعملوا هاد الطابلو. اولا عندنا اورير يعني السوايع اللي كيتزادوا. ثانيا عندنا لي جور اوفرابل اللي هما ما بين الاثنين والسبت، والحد كيتعتبر جور فيغي لكن ماشي دائما، بمعنى ماشي قاعده، لانه كيكونوا بعض المهن اللي الحد عندهم جور اوفرابل، مثلا بحال الناس اللي كيخدموا في الحلاقه، فبالنسبه لهم اثنين فاش كيريحوا هو لي جور فيغي والحد جور اوفرابل. جور فيغي هو الايام فاش ما كتكونش الخدمه بحال الحد والأعياد الوطنيه اللي هما 1 جانفي عندنا هو راس العام، 11 جانفي تقديم وثيقه الاستقلال، و 1 ماي عيد الشغل، 30 جويي عيد العرش، 14 اوت ذكرى استقلال واد الذهب بالساقية الحمراء، عندنا 20 اوت ثورة الملك والشعب، 21 اوت عيد الشباب، 6 نوفمبر المسيرة الخضراء، 18 نوفمبر عيد الاستقلال. هاد التواريخ عطيتهم لانهم ضروريين يكونوا محفوظين، لانه كنحتاجوهم الوقيته فاش كندوزو الامتحان ديالنا. وعندنا الاعياد الدينيه اللي هو 1 شوال عيد الفطر، 10 ذو الحجة عيد الأضحى، و12 ربيع الأول عيد المولد النبوي، 1 محرم السنة الهجرية. دونك ما بين 6 صباح حتى 9 ديال الليل كتزادنا 25% بالنسبة لي جور اوفرابل، و 50% بالنسبة لي جور فيغي. أما إلا كانت عندنا واحد الساعة سوبليمونتير ما بين 9 ديال الليل حتى 6 الصباح، ففي لي جور اوفرابل كتزادنا 50%،
وفي لي جور فيريي 100% يعني كتدوبل. من بعد ما شفنا السالير دو باز كيفاش كيتحسب ولي زور سوبليمونتير كيفاش كيتحسبوا، ودابا غادي نشوفوا لي بريم واللي هما واحد الزياده اللي كيعطيها المشغل للسالاري ديالو كمساعده وباش يحفزو اكثر. والانواع اللي كاينين في لي بريم هما اولا كاينه بريم دونسيانتي واللي كنقولوا عليها الاقدميه. ثانيا عندنا بريم دو روندمون اللي هي المردوديه. مثلا عندنا 4 ديال الناس خدامين في نفس الخدمه وواحد فيهم كيعطي مجهود اكثر فكيتعطاه بريم دو روندمون، يعني على حسب ديك الجوده اللي قدمها في الخدمه ديالو. ثالثا عندنا لي بريم دو بريزونس، يعني واحد الشخص دائما حاضر وما كيغيبش. واخيرا عندنا بريم دو ريسك، يعني بعض المهن اللي فيهم نسبه ديال الخطر، بحال الناس اللي كيخدموا في المناجم اولا في البحر اولا الناس اللي كيخدموا بالليل، فهاد المهن ديالهم فيها واحد النوع ديال الخطر على حياتهم. وعندنا دوطخ بريم لكن هادو اللي معروفين بزاف واللي كنخدموا بهم. نشوفوا كيفاش كنحسبوا بريم دونسيانتي اللي قلنا انها اوبليغاتوار. عندنا بريم دونسيانتي كيساوي السالير دو باز بلس لي زور سوبليمونتير مضروبه في لوطو. نشوفوا هاد لوطو كيفاش كنحسبوه. عندنا الطابلون اللي فيه اونسيانتي ولوطو. عندنا اكثر من عامين، يعني واحد الشخص اللي ملي كيكون خدام في واحد لونتربريز ودوز فيها اكثر من عامين فكتزادو 5% على الصالير ديالو. الا هاد الشخص هذا دوز اكثر من 5 سنين كتزادو 10% على الصالير ديالو. الا دوز اكثر من 12 عام كتزادو 15%. دوز اكثر من 20 عام كتزادو 20%. اكثر من 25 عام 25%. وبهكا غادي نعرفوا كيفاش كنحسبوا البريم دونسيانتي. وهذا الطابلو هذا حتى هو لازم يكون محفوظ لانه كنحتاجوا هاد لي طو هادو وفي الغالب ما كيتعطاوش في ليكزام. من بعد لي بريم غادي نشوفوا لي زانديمنيتي. Les indemnités est une compensation destinée à réparer un dommage. المثال على هاد les indemnités: indemnité de déplacement, de transport, de panier, de licenciement. وعندنا les avantages. وهاد les avantages كيتقسموا على جوج. عندنا les avantages en nature أو لا les avantages en argent. les avantages en nature هي l'entreprise ملي كتعطيك واحد لوجمون، يعني واحد الدار أو الشوفور والتليفون والإلكتريسيتي، فهادو كيتعتبروا دي زافونتاج اون ناتور. وفي الحاله الثانيه هي فاش كتعطيك الفلوس، يعني كتخلصك كتمشي كتقلب على الكرا وكتخلص لك التليفون ديالك والماء والضوء. وهذه هي الامنيه ديال كل واحد خدام في لونتربريز. وباش نشوفوا كيفاش كيتحسب السالير بروت جلوبال، عندنا بهاد القاعده هذه هي السالير دو باز زائد لي زور سوبليمونتير بلس لي بريم بلس لي زانديمنيتي بلس لي زافونتاج. من بعد ما تعرفنا على هاد القاعده هذه وشفناها اون ديتاي وعرفنا كل جزء منها، ودابا غادي ندوزو وغادي نشوفو كيفاش نحددو السالير نت. détermination du salaire net. Salaire net est égal salaire brut global moins les retenues sur salaire. Les retenues sur salaire هما retenues فيهم مجموعة ديال الأنواع. النوع الأول retenue à caractère fiscal, retenue à caractère social, retenue à caractère personnel. أولا نشوفو retenue à caractère fiscal. l'IR salarial et l'impôt sur le revenu dont sont redevables les salariés au titre de leur rémunération. Il est prélevé à la source mensuellement par l'employeur et versé au précepteur des impôts. L'impôt sur le revenu أو اللي كنسميوه الضريبة على الدخل هو واحد الاقتطاع اللي كياخدو المشغل من الصالير ديال الموظف ديالو قبل ما يعطيه داك الصالير، وهو اللي كيتكلف باش يدوزو ليطا. Le calcul de l'IR salarial nécessite le passage par les étapes suivantes. Première étape,
كنديرو la détermination du salaire brut global واللي شفنا القاعدة ديالو هي salaire de base plus les heures supplémentaires plus les primes plus les indemnités plus les avantages. Deuxième étape هي la détermination des salaires bruts imposables. اللي القاعدة هي salaire brut imposable كتساوي salaire brut global moins les éléments exonérés. وهاد les éléments exonérés هما les frais de déplacement, de transport, de présentation. ولكن خصهم يكونوا justifiés. ضروري يقولوا لنا في l'exercice ديالنا بأنهم justifiés باش يكونوا des éléments exonérés. Troisième étape هي la détermination du salaire net imposable. القاعدة باش كنحددو salaire net imposable هي salaire brut imposable moins les éléments déductibles. و باش نعرفو كيفاش نعرفو les éléments déductibles وكيفاش كنحسبوهم فكنستعملو هاد الطابلو فاش كنلخصوهم. أول élément هما les frais professionnels واللي كنحسبوهم بالقاعدة ديال salaire brut imposable moins les avantages en nature. ضروري نحددو les avantages en nature ماشي les avantages en argent. القاعدة كنضربوها في 20% والبلافون هي 2500 درهم. طبقنا هاد القاعدة هادي وخرجت لينا 3000 درهم ولا 4000 درهم فكناخدو البلافون اللي هو 2500 درهم. الإليمون الثاني هو الكوتيزاسيون على سينيسيس. كنديرو بالقاعدة salaire brut imposable مضروبة في 4.29 ولكن هاد لوطو راه قديم. لوطو الجديد اللي كاين دابا هو 4.48. دونك كل واحد فيكم على حسب المدن وعلى حسب مختلف ديال الناس اللي كيقراو سواء في ليستا ولا في لافاك فكاينين اساتذه كاين اللي كيخدم بليطو القدام وكاين اللي كيخدم بليطو جداد. ففي الموديل هذا غادي تشوفوا نتوما شنو هو لوطو باش كتخدموا. البلافون هو 2257.40 درهم بالنسبه للوطو القديم وبالنسبه للطو الجديد هي 268.80. الاليمون الثالث هو الكوتيزاسيون علامو. باش كنحسبوها كنديرو السالير بغيت امبوزابل مضروبه في 2% حتى هي بلوطو القديم. لوطو الجديد هو السالير بغيت امبوزابل مضروبه في 2.26. وهاد لي طو هادو راه كيبقاو كيختلفوا كما غادي نشوفوا حتى في لا فيسكاليتي. فديما هاد القوانين وهاد لي طو كيبقاو يتغيروا. وبالنسبه للكوتيزاسيون الامو فما عندهاش بلافون sans plafond. Une cotisation au CMR, assurance sur la mutuelle, l'élément l'autre ou le remboursement des empruntes. Le remboursement des empruntes, capital et intérêts obtenus pour la construction à l'habitation ou l'acquisition d'un logement économique. Au logement économique, كنعنيو بيه اللي عنده la surface ديالو قل من 100 متر كاري ou la valeur ديالو قل من 250 ألف درهم hors taxe. Dans le cas d'un logement non économique mais destiné à l'habitation principale du salarié, seuls les intérêts sont déductibles. ولكن يكون البلافون ديالو هو 10% ديال السالير brut imposable. Quatrième étape, calcul de l'IR brut. l'IR brut كنحسبوه بالقاعدة ديال salaire net imposable fois le taux moins la somme à déduire. فهاد عندنا الباغي منسويل دو ليير وهاد الطابلو هذا غادي تلقاوه في البلان كونطابل. عندنا لي ترونش دو ريفوني ما بين 2500 درهم. عندنا نوطو صفر ولا السوم ا ديدوير صفر ما بين 2501 حتى 4166.67. عندنا لوطو 10% السوم ا ديدوير 250 درهم. فهادو هما لي طو اللي عندنا في الطابلو. عندنا أكثر من 15000 لوطو 38% ولا السوم ا ديدوير 2033.33. هاد الطابلو هذا فراه كما قلت لكم راه غادي تقلبوا في البلان كونطابل راه عندكم. Cinquième étape, le calcul de l'IR net. L'IR net est égal
l'IR brut moins les déductions sur impôt. Déduction sur impôt, les charges de famille fixées à 30 dirhams par personne. ولكن بالبلافون ديال 180 درهم ويكونوا 6 الناس. يعني واحد العائلة اللي فيها 7 الناس أو 8 الناس فكيتحسبوا 6 الناس كل واحد فيهم 30 درهم. من بعد ما شفنا الغوتوني ا كاركتير فيسكال دابا غادي نشوفوا الغوتوني ا كاركتير سوسيال. اولا عندنا في الغوتوني ا كاركتير سوسيال عندنا الكوتيزاسيون على سينيسيس و لا كوتيزاسيون à l'amont, la cotisation aux autres organismes sociaux. هاد الطابلو هذا غير نعاودوه حيت شفناه من قبل. عندنا الكوتيزاسيون على سينيسيس اللي هو السالير بروت امبوزابل مضروبه في 4.29 كما قلت لكم بالطو القديم، والبلافون ديالو 257.40. كوتيزاسيون الامو كيتحسب بالطريقه ديال السالير دو باز امبوزابل مضروبه في 2% او سون بلافون، و لا كوتيزاسيون او سيمير اسيورانس لا ميتويل. من بعد عندنا لي روتوني ا كاركتير بيرسونيل. Les avances est une somme versée par l'employeur au salarié d'un travail qu'il n'a pas encore réalisé. يعني واحد التسبيق كما كنقولوا بالدارجه ديالنا. Opposition, ce sont des sommes saisies et versées aux créanciers du salarié. L'opposition كنعنيو به دوك الاقتطاعات اللي كيتقتطعوا الشخص قبل ما يشد السالير ديالو. مثلا واحد السيد مطلق والمحكمة كتحكم عليه أنه كل شهر كيتم الاقتطاع ديال 2000 درهم مثلا من السالير ديالو اللي كدوز لولادو. أو لا واحد الشخص كان واخد كريدي في لا بنك ولا بنك كتفرض عليه أنه يدار ليه واحد لوبوزيسيون، يعني يبقى يرد داك الدين اللي عليه لا بنك قبل ما يشد فلوسو، يعني كيتم الاقتطاع ديالهم على السورس. ودابا غادي نشوفوا واحد التلخيص ديال المجموعه ديال القواعد اللي شفناهم، حيت هذا الدرس هذا فيه بزاف ديال القواعد واللي كيكونوا متشابهين. السالير دو باز كيتحسب بالقاعده ديال السالير دو باز كيساوي النومبر دور نورمال فوا لو طو اورير نورمال. لي زور سوبليمونتير كيساويو النومبر دور سوبليمونتير مضروبه في لو طو اورير سوبليمونتير. لي بريم عندنا فيهم لي بريم دونسيانتي اللي هو كيساوي السالير دو باز بلس لي زور سوبليمونتير فوا لو طو. لانديمنيتي لي زافونتاج اللي كنجمعوا هاد الامور كلهم كنلقاو بانه السالير بروت جلوبال كيساوي السالير دو باز بلس لي زور سوبليمونتير بلس لي بريم plus indemnité plus les avantages. من بعد درنا لا ديتيرميناسيون دي السالير نت اللي اولا كنحددوا لي روتوني ا كاركتير فيسكال اللي كندوزو من ليطاب الاولى هي لا ديتيرميناسيون دو سالير بريت جلوبال اللي كنحسبوها بالقاعده ديال السالير دو باز كيساوي لي زور سوبليمونتير plus les primes plus les indemnités plus les avantages. Deuxième étape, la détermination du salaire brut imposable. اللي هو salaire brut global moins les éléments exonérés. Troisième étape, la détermination du salaire net imposable. للقاعدة ديالو salaire brut imposable moins les éléments déductibles. Quatrième étape, le calcul de l'IR brut. L'IR brut qui s'appelle salaire net imposable fois le taux moins la somme à déduire. Cinquième étape, le calcul de l'IR net. L'IR net qui s'appelle l'IR brut moins la déduction sur impôt. وعندنا les retenues à caractère social اللي شفنا فيهم la cotisation à la CNSS, la cotisation à l'AMO, cotisation aux autres organismes sociaux. وعندنا les retenues à caractère personnel اللي فيهم les avances و l'opposition. من بعد ما تعرفنا على الطريقة باش كنحسبوا السالير نت، دابا غادي ندوزو ونشوفوا كيفاش هاد الامور كلهم كيداروا في البولتان دو بي. البولتان دو بي كتكون على هاد الشكل. اولا كتكون عندنا السميه ديال لا سوسيتي. دوزيامون كيكون عندنا النون اي البرينون ديال السالاريي.
وعندنا لا دات، يعني لا دات فاش شد داك السالير ديالو. numéro d'identité nationale, qualification professionnelle, situation familiale, la date de naissance, la date d'entrée, libellé, la base, le taux, gain, retenu. فالأمور اللي كيكونوا عندنا في البولتان دو بي ديالنا هي أولا عندنا السالير دو باز، لي زور سوبليمونتير إما كيكونوا 25% أولا 50% أولا 100%. عندنا لي بريم دانسيانتي، indemnité de transport justifié, les primes, avantages, la CNSS, l'AMO, CMR, l'IRNet, les avances, l'opposition. من بعد ما كنديروا هاد الامور كلهم في البولتان دو بي ديالنا كنجمعوا التوتال، ومن بعد كنلقاو السالير نيت ابيي. وباش نفهموا اكثر ففي لا فيديو الثانيه ان شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزامبل ونطبقوا جميع هاد الامور اللي شفنا.